Stamattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio da Ah. Quelle belle soirée, enfin tout seul avec mes pâtisseries. Je vais enfin manger les baklawas français. Merci monsieur Cédric Grolet de m'avoir préparé ces millefeuilles calbellouz. J'adore. Il faut que je termine tout, avant que ma chérie Marty arrive, sinon comme d'habitude elle va tout avaler. هذا هو الوقت المناسب نعيط لهذاك السي مقارون نتفاهم معاه شويه، غادي نزيرها مليح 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 باش يرد لنا الرزق تاعنا وتاع الشعب. هذا حسب سكتني لا بعاير قبلنا في بريصاننا. Allô, oui? C'est qui à l'appareil? Bonsoir monsieur le président. Vous allez bien? Je me vois ravi de recevoir votre appel à cette heure-ci. Ça fait plaisir de vous entendre. تسمع مقارون، ما على بالي بحتى واحد فيكم، سمعني مليح من فضلك. لان درنا comptabilité تاعنا من 1830 حتى 1962، راني نعاود من 1830 حتى 1962، وغير حسنا ما بريناش نمسوها حتى 2019، وخرجنا bilan اللي يقول غير الذهب اللي خونتوه للمساكين وما حسبناش les intérêts. هذا غير الذهب اللي خونتوه للمساكين. La facture totalise un montant de 123 مليار و24 دورو، يعني تجيبوها كامله ولا نجو ندوها كامله. يا اخي فهمتني يا اخي، عندك 1500 soldats في المالي تهددني بهم. سمعني هم قارون حر راسك في راسك، انا عندي 4 millions d'Algériens في فرنسا، لو كان je leur demande دروك de péter en même temps يحنقوا لك طالي للاخر. Alors imagine قول لهم يغلطوها نمحوكم من الخريطه تماما تماما. Amis, l'heure est grave. Très grave. Et c'est bien le moment de rester unis les uns aux autres. Hier soir, il était 22 heures, alors que je mangeais tranquillement mes baklawas la veille de l'Aïd, tout seul à la maison, le président algérien m'a appelé. Et devinez pourquoi? Pour restituer tout l'or volé par nos chers parents depuis 1830 jusqu'à 1962. Vous y croyez-vous? ما تسلكني في هذه القضيه غير عقونه، غير هي اللي تفريها كيما العاده. الو عقونه، صباح الخير. سمحي لي، راني عارف باللي راكي retraite، بصح عندي un petit problème وغير انت عقونه اختي اللي تنجمي تقومي بالمهمه. وين راكي دركا؟ اه عمي مغبون، على سلامتك، عاش من سمعك. يا راه يا عمتي الدرادي؟ لا لا لا، راني في les endives، les endives، les endives. ما تعرفش les endives؟ هذيك البلاد اللي فيها غير البحر والنخل والرملة وما كان والو à part ça. اه زعما حبيت تقولي لي مالديف. قولي لي شاريه ولا كاريه؟ كي دايره الحاله عندكم؟ شافية فمك ربي عمي مبون، والله عمي غير في الفوضى، وين رانا ساكنين غير الفوضى، وين كاع ما تشكرش، طايح اكتر من نايض. حسبت كيما l'Algérie تعطيهم سكاني تاع social. عاودي هنا في les endives الشتا والبرد عليا والعجاج عما عينيا، دقناوي سيدي ميمون، دقناوي يا ساداتي. هي ça tombe bien، من العجاج راه كاتلك العقونه بكري. غدوه الصباح ان شاء الله داوة راهي زاهيه عندنا في Alger بزاف بكري، ونتصور كيما العاده كرواسون تاع شوكولا، ياك؟ Voilà. Hey, hey, الحمام، الدقلة، التمرة. هيا الجاي. قول عمي المغبون، قول عمي المغبون. مصطفى ونديرو داي داي، ونديرو داي داي داي، ونديرو داي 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 داي. والله وانا شبيه حمانه. يخرج مصطفى، راحوا في السالية، فوتوا الحراقة، 120 للبلاصة ونعمروا شكارة ونولو نولو نولو ونولو les Andes تبرادي. راح نجيب مصطفى، نجيب مصطفى ونجيب مصطفى ونديرو داي داي داي، ديرو داي داي داي. واللي تبدا في طريق جاني. روحي بنتي، الله يرضى عليك، الدخل لدي حل العين تاع العرب ما نعاش جمل راه كل ميسيل ارض ارض، ما تطلق حتى واحد. بسم الله يا فتاح يا رزاق، شكون راه يعيدك؟ ضياف ربي، جينا نشربوا القهوة بالمقروط. صباح لله، راني دافع الله، قتلني السريع البارح، دوخني، قلبي خرج علي. عجبوني بنتي، عيدك مبروك. راكي هنا، راكي مبكرة، تقول كنتي بايتة في براقي. شوفي يا عقونة، pour commencer غادي نبداها من الاخر. فرنسا سرقت لنا الذهب تاعنا وخاصنا نرجعوه. قول لي يا عمي مغبون، مشيت للترك récemment؟ لا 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 لا، ما شفتكش في الاخبار. غير الشعر شفتو نبت، عرفت بلي ضرب دورة للترك. والعطل المعتمدة غادي نديرو لهم الطيحة في باري ونديرو لهم كاس كيما تاع هذاك الفيلم هذاك تاع نتفليكس هذاك، نسيت اسمه، غادي نغني لك الأغنية ديالو. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasore, oh partigiano, vita mia, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, perché mi sento di morire. يا عمي معلوم، نعرف الفيلم هذيك تاع la série هذيك تاع نتفليكس. ايه شفتها، La Casa de Papel. ايه La Casa de Papel. يا عمري على هذاك البروفيسور الخاين هذاك artiste، تحسبها مع راسو، تحسب ما شاء الله، تحسب الان ديلون يا اخي. بصح عمي مغبون، عمي مغبون، اسمع لي، اسمع لي، بينا نصلوا عليه. الجماعة اللي راك تهضر عليها يسموها العصابة، سرقت بلاد ما تنجمش تسرق بوكا يا أخي. الله شاول قاعدي. ايه عقونا، راني فاهمك. سعاد ولا العصابة اللي راكي تهضري عليهم هادو c'est des amateurs، يعرفوا الا les nationales، حطيهم l'international. هادو كيما اللي اللعابة المحليين غير في بلادهم يلعبوا غاية. شوف عبي المغبون، خطاتك ما تكسرش راسك، ما تكسرش راسك، خطاتك هاد الشي شي شغلي، شي شغلي، كيما يقول لك القاوري، tu t'occupes de rien, je s'occupe de tout. عمي مغبون، d'ici 48 يوم بين présenter لك القائمة الرسمية تاع l'équipe nationale تاع الخيال اللي غادي نخدم معاهم. ما خطاتك، خطاتك فيك اللي ما راهي عندي، راهي أمانة عندي هادي يا أخي. حسب ريه هو اللي يعرف يغني يا كاع des artistes كاع. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasore partigiano. بن عمي. شكون اللي حتبيبي لي نص الليل؟ هذه شبعت حمليات. هذه يا حاجة مليحة يا حاجة مش مليحة. أيا صاحبي، صلي على النبي، ادعي لنا بالرحمة، و cliquez j'aime، والله تتفرج الحلقة الجاية إن شاء الله.